ابو عباس. هلا ابو عباس. حياك الله. شو تبيع عمي؟ والله بيع شاي. من الصبح طالع؟ من الصبح طالع لهسه. المشتكى الله، الحمد لله وشكر مستور. حياتي ما ارتاحت، متعوب. بس المشتكى الله ولا شو يسوي؟ نروح نعارش عمي، هذا الوضع، هذا شو يسوي؟ الحمد لله مستور. شو تسوق لهم هنا يوميا مستور؟ والله الطماطة، الباذنجان، البتيتي. اللحمة ما اقدر لك، شوية غالية. اي غالية. هل نقدر على طماطه، بتيتي، باذنجان؟ ها؟ ما تقدر؟ ها؟ ما تقدر تاخذ لك لحمه؟ والله شوية غالية. غالية؟ اكذب عليك غالية. ايه الحمد لله شكرا، مستور الحال. الله يسلمك عمي. الله يسلمك. رحم الله والديك. اوقف ابو عباس، اوقف ابو عباس. تقول اللحم غالي مو؟ ها؟ اللحم غالي؟ اي والله اللحم غالي. وين ابو اللحم هذا الاخ؟ لا عمي، لا لا لا. لا تعال تعال. بس تعال اقول لك. لا ابد ابد. ليش؟ لا ما يصير عمي. اسمعني بس اسمعني. لا عمي ما اقدر. بس تعال اقول لك شغله. لا عمي ما اقدر. انا من عندي هديه.